سبق شيخ صدق ما عاهد الله عليه، شيخ حسيني الهوى، شيخ نطق دم الشهيد إذا سقط، يا هؤلاء إذا سقط يد الإله له فقط مبسوطة. من قال مات فقد كذب، حي ويرزق عن كثب في حضرة المولى الإله. والقول ما قال الإله، القول ما قال الإله. وصحيح أنك أدمنت الحزن وأين عفيك الكرب، لكن طوبى لك يا هذا، فأبو ذر عاش غريبا، مات غريبا وتخلى عنه الركب. كأنها نهر فاجأني في غمرة اليابان، الطريق إليك خطوات تلعثمت في أنقاض الحب، كيف أسير وقلبي وديعة تحرسها أناك. الكرسي الذي اعتليته هاويا أراحني من السير حافيا، وسط أوطار ريح تلمع نياشين شعب تطارده لعنة الربيع في خرائط الدين. الحزن غمامة مثخنة الرماد، هرعت من مرعى الفرح إلى جبتي بحالة القصيد التي مشت عليها غاويتي، ساعة أرصع بها يدي أتفقد دقائقها حين يحجزني الشوق في ممشاها على شفتيها من فرح الليل. الحلم هلوسة تستحم بجمرة الروح في خبايا جسد تحدثني عن قطط البيت وغازات البطن إذا شربت كوب عصير، أتحدث عن حب المهنة والشعر، ويمتد بنا الليل إلى الليل ويحملنا نجمين على كتفيه. تقول أخيرا كدت أنام على الحاسوب وداعا، ألقاك على وتر الوصل غدا في منتصف الليل، وتضيء تماما في منتصف الليل علامتها الخضراء غدا، أهلا طائري الليلي، وتطير فراشات الضوء إلى مدن السر. هل أحببت ترد بضحكتها؟ قد كان فتى ينبت أولى أسنان الحب، وكنت فتاة أنبت أسنان الأولى في الحب، ما كنت إلهته كان حبيبي وتنيا يشرك بي آلهة أخرى، غيرته أو غيرني لا فرق ولا شوق، أضافت في مكر الأنثى كنا نخلع أسنان الحب الأولى. هل أحببت؟ أنا أحببت كبير، أحببت صغيرا وكبيرا وإلى نقط الحذف، أورثني الحب بروقا ورعودا، أورثني كل حبوب الضغط، أخيرا أورثني سفر الحب زواجا. آه آنستي لا أدري هل هدأت كل براكيني، هل يحرق قرصان البحر سفائنه ليموت على جزر الثلج بئيسا. وأنا سألت في مكر الأنت، أنت صديقة هذا الليل ولؤلؤة الشاطي وملهمة السمراء بغمازتها وعيون اللوز، أيرضيك الوصف؟ لا حرف أضيف، أخاف أخافك يهزمني العمر، وأنت مسلحة بالعطور
فواكهك الشرينة. أصوات شعرية أثثت المشهد الشعري بالجهة الشرقية، وخاصة هنا أقصد الجيل الثاني بعد الرواد الذي احتفت به الجمعية السنة الماضية. وقد استمعنا في الجلسة الأولى إلى كوكبة من الشعراء الذين يشهدون على التنوع في القصيدة المعاصرة بهذه الجهة، ونواصل مع أصوات أخرى التي أيضا تؤثث هذا المشهد بما تبدعه من شعر بكل تجلياته وتنوعه. الممتد بيننا، إلى متى يمشي المهر بقدمين ضفتين حافيتين بين مهد النبع ولحد البصر، صافيا بزرقتها منتشيا بعريها يمضي في غوايتها باللورا دافقا مترققا كما يشتهي الظمآن، فيما يبتسم النهر ابتهاجا لعريك الطافح بزرقته. هذه مرايا الروح الصقيلة تنسكب فضتها مثل حبات إن حل عقدها بين يديك. في كامل زينته وبهائه يمر البحر بيننا مثل مرايا منسكبة منكسرة البوج مسقولة الوهج، يكتب سيرورة للنبع يكتب مرسل الطب وعشب سرخسي في المهب، يكتب زرقة لعينيك الألذ وأشهى تماما من طعنة سكين متوهجة في خاصرة الزبد المسجى على سرير النهر العابر بيننا، حيث تستهويه انسياحاتها بين المصب والمهب. تمة لسان فصيح يهجس ببلاغة الزبد، من يقرأ فنجانا لنوارس بأنامل ليلوكية تناسب شغف الضفاف. كانت جيك كل صباح توقظني من الحلم بها وقهوتي المرة بيدها، علمتني جيك أن أشرب القهوة بلا سكر فكل حلاوة ليست في شفتيها لا تذكر. كانت توقظني ثم تسألني إياك أن تكون قد نمت مع الخنساء
فهي كلها بكاء. ألم تحلم بولادة بنت المستكفي فاسمها يغري. كذلك كان تقود الفراشات من مرمر وحرير حنين الأحبة تلهب أشواقهم صوب ما لا يصيد بحرف نسيم يمر وقيد رياح وماء. كذلك كان ذهلنا وغيبنا الانتشار كأن ظهورا بالحظ ثمنا كأن ظهورا بكأس سرينا فما الفجر كان يطل وما بالخواب من الخمر يفنى جميعا حرقنا كأنا بفاس احترقنا جميعا بفاس غدونا را.